السلام عليكم خوتي وخواتاتي، لاباس عليكم؟ نتوما على خير؟ قدمت معكم هاد الحوت، سمك البواجو مقلي. انا راه عندي ف la chaîne، دايرة في الفران، ودابا درتو بطريقة واحدة اخرى، درتو مقلي. واخا ما تنبغيوش الحاجة المقليه، ولكن مرة مرة ماشي ما فيها باس. دابا غندوزو للمقادير. دابا غادي نبداو نديرو المقادير ونقول لكم اشنو دايرة هنا في هاد الطاحونه هادي. دايرة هنا جوج دريسات ديال الثوم، دايرة واحد الطريفات ديال الفلفله حمراء حلوة والقزبر والمعدنوس، ومن بعد تنزيدو معاهم هاد اللب ديال الحامض، تيجيب الحوت زوين. الشرموله اللي عنده الخل يديرو، واللي عنده الحامض يدير الحامض. نعصرو هنا بهاك. نديرو التوابل كلشي مع الشرموله، ندير شوية الملح هكا، حامض مصير مالح، غادي ندير شوية ديال العطريه ديال الحوت، شوية ديال الابزار، شوية ديال الكمون، فلفله حمراء، من بعد غادي نطحنو هادشي، هاد الشرموله هادي. هاد الخلطة نديروها هنا. اللي ما عندوش هاد ال hachoir يمكن ليه يدقو غير في المهراز اولا في الكاس ديال العصير حتى هو تنطحنو. انا راه دايرة هنا ال poichot في la chaîne، راه دايرة في الفران، دايرة ال poichot في الفران. دايرة بزاف ديال الاشكال ديال الحوت، دايرة الميرنا، دايرة الشطون، دايرة بزاف. تعجبني انا. دابا هكا تنخليوه مرقد الترقيده هادي، تخليوه بحال هكا راه تيجي رائع وزوين. انا دابا غنخليه هكا مرقد. مديش عليا راني صايمه، راه رمضان هذا. غنخليه دابا هكا مرقد، ومن بعد نخليه نرجع معكم باش نوريكم كيفاش نقليه. دابا غادي نديرو هاد التخليطه. دابا راه مشرمل من قبيلة. غادي تندير انا هنايا معلقه ديال النشا، هذا النشا ديال الذرة مايزينا، نديرهم مع الفورص، وتنزيد شوية ديال التحميره. شوية ديال العطريه ديال الحوت، شوية ديال الملح. هاد التخليطه تتجيبو زوين. صافي بعد ما تخلط النشا مع هاد التوابل اللي ضفت، غادي نبدا نهز هاد الحوت، نبدا ندير ليه هكا، نفضلو من هذاك. عرفتي من قبيلة هو مرقد. تيشرب هاد سميتو. دابا باش ما يجينيش الفيديو طويل غادي نكمل هادشي ونعاود نرجع معاه. ها هو دابا السمك بعد ما قليتو، كلشي راه تيعرف الطريقة ديال القلي. تنديرو الزيت في المقله وتنحطوه يتقلى صافي. دابا راه تقلى، قدمته بهاد الطريقة مع la sauce وشوية الحامض وفرشت ليه الخس. نتمنى تعجبكم الطريقة ديال هاد الشرموله اللي درت ليه.